بغيت الاخضر في البداية، قول لي كي كنت النهار الاول كاع كامل كي كنت عايش. نهار كانت عندي بيت وحده فيها ميديتي فيها. بيت وحده تحت؟ بيت وحده نهود لها les escaliers واحد المتر هكا ولا. كنت عايش مغبون. ومن بعد واش صرا؟ من بعد في البرنامج قمتوا بيا، بارك الله فيكم. وجا بان السي الشريف تاع جمعية كفاح اليتيم. بان الشريف يعني بارك الله فيه، الله يحفظه. ايا ولت ورشه. الحمد لله يا رب.